أهلا كيفكم بنات؟ فيديو اليوم صابونية الأعشاب. طبعا الصابونية هذه نزلتها من قبل ولكن مش الكل شافها، فحبيت أعيد الفيديو معكم من جديد. الصابونية هذه الحب إلى قلبي والله، ذات تفتيح وتوحيد للبشرة فظيع يا بنات. فرق جربوها وإن شاء الله بتلاحظوا الفرق الكبير اللي بتكون بشرتكم من تفتيح وترطيب، وتخلي البشرة ناعمة وتلمع من النظافة، تشيل الأوساخ والجلد الميت، وكمان تبيض الأكواع والركب، وتعالج التصبغات وآثار الحبوب مع الاستمرار. أول مكون أبرش نص صابونة خيار ونص صابونة صبايا. شجعوني بلايك للفيديو يا بنات، واشتركوا بالقناة عشان يوصلكم كل جديد وتستفيدوا بإذن الله. بعد ما برشت الصابون أضيف له ملعقة كبيرة من الصابون المغربي، أضيفها للصابون المبروش، وكمان أضيف نصف كوب ماء ورد. إذا مش متوفر ماء الورد تقدروا تستخدموا الماء الصحي أو الماء المقطر. أخلطها شوية كده وأغطيها لمدة 10 دقائق. بعد ال10 دقائق أضيف 5 قطرات من زيت جليسرين و5 قطرات من زيت فيتامين إي. وبضيف كمان أقل من ربع القطة كده بشوية زيت اللوز المر، حلو يفتح البشرة. إذا متوفر عندكم زيت جنين القمح ضيفوه، يسرع بعملية التفتيح، فإذا متوفر ضيفوه، إذا مش متوفر عادي تقدروا تستغنوا عنه. أنا ما ضفتوش لأنه مش متوفر عندي، إن شاء الله بوفره وبسويه. الآن بضيف المكونات اللي هي عبارة عن بودرة كذا. أضيف من كل مكون ربع ملعقة، ربع ملعقة قرفة، ربع ملعقة كركم، وربع ملعقة سدر، ونصف ملعقة صغيرة حنة بودرة، وملعقة كبيرة من بذور الكتان مطحونة. إذا شفتوا الصابونية كده ثقيلة ومتماسكة بزيادة ضيفوا لها ماء ورد بالتدريج، حركوها ولما يوصل معاكم للقوام المطلوب زي ما موضح في الفيديو. الآن بنذكر لكم طريقة الاستخدام. طريقة الاستخدام طبعا يوميا نبلل الجسم وندهن الجسم بالصابونية، نتركها شوية كده وأخليها على الأقل 20 دقيقة أو ساعتين. الأفضل يكون ساعتين أو أكثر، ولكن لو مستعجلين عادي تقدروا تسووا 20 دقيقة وتتغسلوا. إذا حابة تستخدميها للوجه طبعا لها طريقة مختلفة عن الجسم. تنحط دقيقتين فقط بالوجه وتتغسل، وضروري بعدها ترطبي وجهك. واستخدامها للوجه مش حلو بكترة يا بنات، يعني فقط مرتين أو 3 مرات في الأسبوع فقط، ومش أي بشرة تتحملها لأن في بها الصابونية المغربية، وهي الصابونة المغربية تنشف البشرة. يعني إذا كان في مشاكل بشرتك تستخدميها لوجهك، حبوب أو تصبغات أو كلف تقدر تستخدميها. أما إذا بشرتك صحية وصافية بس محتاجة تفتيح لا تستخدميها في الوجه، استخدمي خلطات تانية للوجه خاصة. عندي بالقناة مليان كثير خلطات نزلتها للوجه، إن شاء الله بتستفيدوا منها. وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله يكون الفيديو عجبكم، ولا تنسوا تشجعوني بلايك الفيديو، وأشوفكم في الفيديو القادم بإذن الله.